اللهم اهدنا فيمن هديت اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يضل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت تباركت ربنا وتعاليت نستغفرك ونتوب إليك نستغفرك ونتوب إليك اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم اللهم لعن الكفرة الذين يصدون عن سبيلك ويكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك اللهم خالف بين كلمتهم وزلزل أقدامهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين لا ترده عن القوم الكافرين لا ترده عن القوم الفاسقين اللهم إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا صيامنا اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتلاوتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم تقبل منا حسناتنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين اللهم آتنا خير الدنيا وخير الآخرة واصرف عنا شر الدنيا وشر الآخرة ربنا اصرف عنا عذاب جهنم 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 إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم أجرنا من النار اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس
اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس اللهم آتق رقابنا من النار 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 اللهم آتق رقاب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وإخواننا وأخواتنا وأساتذتنا وعلمائنا وتلامذتنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم آتق رقابنا من النار اللهم آتق رقابنا من النار اللهم آتق رقابنا من النار اللهم اغفر لنا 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 ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولأمهاتنا ولأجدادنا ولأجدادنا ولإخواننا ولأخواتنا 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 ولذرياتنا ولذرياتنا برحمتك يا أرحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك استغيث يا حي يا قيوم برحمتك استغيث اللهم إنا نسألك بأنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد أنت الأحد أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم أنت ربنا وأنت خلقتنا اللهم أنت ربنا وأنت خلقتنا وأنت هديتنا للإسلام اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إن عذابها كان غراما إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ونعوذ بك من عذاب جهنم اللهم أجرنا من خزي الدنيا وخزي يوم القيامة اللهم لا تخزنا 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 يوم القيامة اللهم اجعلنا من المرحومين اللهم اجعلنا من المرحومين ولا تجعلنا من المحرومين ولا تجعلنا من المحرومين اللهم اجعلنا
اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة. اللهم اجعلنا من أهل الجنة ولا تجعلنا من أهل النار ولا تجعلنا من أهل جهنم ولا تجعلنا من أهل جهنم. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. اللهم أعتق رقابك من النار. اللهم أعتق رقابك من النار. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من دهر البلاء ودرك الشقاء وسوء القضاء وشماتة الأعداء. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روآتنا وآمن روآتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وعن شمائلنا ومن فوقنا ومن تحت أرجلنا. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب من يقربنا ويبلغنا إلى ربك. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان. اللهم حبب إلينا الإيمان. يا رحمن يا الله يا رحيم يا الله يا كريم يا الله يا عزيز يا الله يا معز يا الله يا مذل يا الله يا سلام يا الله يا مؤمن يا الله يا مهيمن يا الله يا قادر يا الله يا قدير يا الله يا مقتدر يا الله يا غفار يا الله يا ستار يا الله يا جبار يا الله يا ستار العيوب يا ستار العيوب يا الله يا خالق يا الله يا مالك يا الله يا غافر الذنب يا الله يا غافر الذنوب يا الله اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار وتوفنا مع الأبرار.
اللهم اغفر لنا وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنا نستغفرك ونتوب إليك. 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 وصلى الله على النبي.